السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبي طلبة وطلاب Primary 4، أهلا وسهلا بكم. Today inshallah we'll complete Theme 1 Number Sense and Operations with you Mr. Muhammad Nadi. Today inshallah we'll complete Unit 3 Concept 2 Time Scaled Measurements. Today inshallah we'll start to complete lessons 5 and 6. بعد ما خلصنا حبايبي from lesson 1 to lesson 4 in concept 1 and speak about measurements وتعلمنا فيها links والmass والcapacity and how can we convert it from a unit to another unit. In this lesson we'll start to speak about the time. First, when we have this question number 1 write the time. أنا عارف إن كلكم ما شاء الله شاطرين في التايم، ذاكرنا كتير في الماث قبل كده وذاكرناه كمان في الانجليش. When I'm asking you to write the time كلنا عارفين we have two hands. بيكون عندنا في الhour أو الكلوك عندنا فيها إيه؟ two hands. small hand and long hand. السمول هاند دايما يا مستر بتشوف النمبر اللي موجود inside the clock. يعني السمول هاند in the first picture لو كلنا خلينا بالنا منها بصوا معايا هنا اهو تلاقوا النمبر دوت رايح عند نمبر كام؟ برافو عليك ورايح عند نمبر 4. يبقى كل اللي انا هعمله فيها right here in the first 4. طيب وبالنسبه للسكند 1 يا مستر اللونج ليست زي ما اتفقنا ان البوينتس الصغيره ديت هي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. يبقى الشرط الصغيره دي بتعدي 1 2 3 15 20 25 30 35 40 45 50 55. then we start again with 0. يبقى يا مستر بيدور على اللونج هاند. اللونج هاند هنا رايح للنمبر outside that is 15. وكان ممكن كمان نقولها it's quarter past 4. it's quarter past 4. يلا بينا question letter B. تعالوا بينا نشوف letter B وركز معايا. شايفين السمول هاند؟ خلي بالنا لسه ما وصلتش عند التو حبايبي. لسه السمول هاند ما وصلش للتو، ده هو لسه قبل التو حاجة بسيطة. وطالما هو لسه قبل التو زي ما احنا شايفين يبقى هو لسه تبع نمبر 1. يبقى السمول هاند لسه تبع نمبر ايه؟ 1 لان هي لسه ما دخلتش على التو. So we will write here 1. طب واللونج هاند يا مستر؟ this at number 10 والتاني دي عند نمبر مين؟ 50. So the time will be 1 and 50 minutes. The next one. يلا بينا نروح نشوف السمول هاند واصلة فين. ادي السمول هاند اهي يا مستر. لا ده لسه ما وصلتش لل8. بص يا مستر اهي اللاين بتاع ال8 فوق اهو. هي لسه السمول هاند ما جاتش عندها. ده جه قبل ال8 وطالما قبل ال8 يبقى عندنا مين؟ قال لي 7 يا مستر. اوكي. وبعدين قال لي لما جينا شفنا بقى اللونج هاند لقيناه ولا هو واقف عند ال8 ولا هو واقف عند ال9 بس واقف بعد ال8 اللي احنا كنا قلنا عليها 40. تبقى 41 42 43. اوكي حبايبي يبقى first when we want to write the time بنكتب السمول هاند الاول وبعدين الايه؟ اللونج هاند. Question number 2. If I want to write this time in two ways. طيب in two ways. The first way that what is the time now? It's 7:00 or we'll write it it's 7. برافو شاطرين. o'clock. excellent. 7 o'clock. لأن الكلوك لما يكون اللونج هاند at number 12 اللي هو at 00 يبقى اللونج it's called o'clock. The next one letter B. فين حبايبي السمول هاند؟ شاطرين السمول هاند at number 8 and the long hand at number 2 وال2 هنا زي ما اتفقنا 5 10 minutes. يبقى السمول هاند it's hour and the long hand it's minutes. So how can we write it? We can write it's 10 past 8. It's 10
past 8. أي حاجة يا مستر موجودة هنا على الرايت تبقى اسمها past، وهنا on the left يبقى اسمها 2. Okay, the next one, the small hand here at number 4 and the long hand at number 40. So if I want to write it in another, we can count from here 5, 10, 15, 20. So we write here it's 20 to 5. خلي بالك لما بتيجي دايما تكتب 2 بتجيب النمبر اللي بعده، ما بتجيبش الفور نفسها، تجيب النمبر اللي بعده اللي هو مين؟ 5. وده طبعا اتعلمتوه انتوا كتير قبل كده، احنا بس مجرد نعمل عليه ريفيجن عشان نفتكر how can we write the time in 2 ways. Now we complete. Take care of this question on the book. خلاص في كتاب المدرسة عندنا موجود التيبل دلوقتي، موجود دوت. التيبل دوت هنلاقيه في pages عندنا 128 and 129. يعني لو حبيت تحله كمان في البوك بتاع كتاب المدرسة هتلاقيه موجود في page number 128 and 129. جينا يا مستر بنعمل هنا compare between week and day. فبيعرفني دايما ان ال1 week فيه 7 days. ال1 week عنده كام؟ 7 days. طب لو حبينا نجيب ال2 weeks هنعمل ايه؟ قال لي يا مستر نعمل 2 by 7. 2 by كام؟ قال لي 7. so 2 by 7 equal 14. طب لو حبينا نعرف ال3 weeks فيهم how many days؟ قال لي 3 by 7 21. او ممكن يا مستر نعمل حاجة تانية، ممكن 7 plus 7 equal 14 اللي هو 2، وبعدين نرجع تاني نعمل لها plus 7 اللي تطلع معانا 21، وبعدين نعمل لها plus 7 اللي تطلع معانا 28. يبقى الشاطر اللي حافظ التيبل هيبدأ يقول إن 4 by 7 equal 28 أو 21 plus 7 equal ايه؟ 28. طب لو حبينا نعرف ال 5 weeks equal how many days؟ شاطرين 5 by 7 35. 5 by 7 كام؟ 35. طب 6 by 7 42. 7 by 7 49. 8 by 7 56. 9 by 7 63 and 10 by 7 equals 70. يبقى انا ممكن اعمل complete للتيبل دوت by using the multiplication table of table 7. اشمعنى 7 يا مستر؟ عشان ال1 week فيها 7 days. or we can make repeated addition. افضل كل مرة ازود 7 على النمبر اللي قبليه. اوكي يا حبايبي؟ طيب طبعا مهم جدا من دلوقتي لازم اقول لكم كل واحد منا عنده مشكلة مع التيبل please start to revise the timetable. تايم تيبل من دلوقتي هيبقى مهم جدا، اللي هيفيدنا من اول السيشن دوت لغايه لما نخلص ان شاء الله الفيرست تيرم. هشتغل على التيبل على طول من دلوقتي، فبليز كل واحد منا بعد ما نخلص الفيديو الجميل دوت ابدا راجع التيبل وسمعوه كويس واحفظوه كويس، عشان لما نيجي بعد كده نسال بيه في السيشنز الجايه ما يبقاش حد عنده مشكله في الايه؟ في التيبل. طيب يلا بينا ده second one. يا ترى الداي فيه how many hour؟ قال لي الداي فيه 24 hour. طيب هقعد كل مرة يا مستر نعمل by 24 أو نعمل بلس. ف 24 أدي أول واحدة، لو عملنا لها بلس 24 تطلع معانا كام؟ قال لي 4 بلس 4 equal 8 and 2 بلس 2 equal 4، يبقى الأنسر هنا 48. طب لو عملنا له تاني بلس 24 قال لي 8 بلس 4 equal 12. 2 carry up 1. 5 بلس 2 equals 7 تبقى 72. طب لو عملنا لها تاني بلس 24 تطلع كام؟ قال لي 96. تطلع معانا كام؟ 96. اوكي again بلس 24 تطلع معانا 120. لو عملنا لها تاني بلس 24 تطلع معانا كام؟ 144. لو جينا تاني نعمل لها بلس 20 قال لي تطلع معانا 168. طب لو حبينا نعمل لها بلس 20 تاني تطلع 24 تطلع معانا 192.
نعمل لها تاني plus 24. 4 plus 2 equals 6 and 19 plus 2 equals 21. The last one plus 24. 6 plus 4 equals 10. 0 carry up 1. 2 plus 2 equals 4. So the answer will be 240. خلي بالنا كمان حبايبي الحلوين، انا اقدر اعملها بطريقه تانية غير بلس by using multiply، بس انا يا مستر لسه ما اعرفش how can we do 6 by 24. اقول لك لا، تعرف انت كنت اتعلمت ميثود قبل كده في برايمري 3 اللي هو فكره النمبرز عندك اللي هي 24 نقدر نكتبها 2 نمبرز، يعني اقدر اقول 6 باي وال 24 دي نقدر نخليها 20 بلس 4، نقدر نخليها ايه 20 بلس 4. وبعدين كنا بناخد في الديستريبيوتيف بروبرتي ان كنا بنعمل 6 باي 20 لوحدها وبعدين 6 باي 4. طب 6 باي 4 اللي حافظ التيبل وشاطر هيقول لي على طول 24. طب و 6 باي 20 زي ما اتفقنا الزيرو بينزل وبعدين ال 6 باي 2 equals 12. ويلا بينا نعمل لهم بلس. 0 بلس 4 equals 4. 2 بلس 2 equals 4 and 1. فلو جينا شفنا ال 6 باي 24 هنلاقيها فعلا طلعت معانا 144. طب ايه رأيك ناخد اكزامبل تاني عليها؟ يلا بينا، يلا تعالوا نجرب واحدة تانية نشوف يلا هنعملها ازاي by using distributive property. ايه رأيكم ناخد مين؟ ناخد ال 8. يلا ناخد ال 8 اهو 8 باي 24. حبايبي هنعمل ايه؟ يا مستر هنعمل 8 باي 20 بلس 4 وبعدين قلنا بنعمل ال 8 باي 20 وبعدين ال 8 باي 4. طب 8 باي 20 قال لي ايكوال 160. طب و 8 باي 4 قال لي 32. ويلا نعمل بلس. 0 بلس 2 ايكوالز 2. 6 بلس 3 ايكوال 9 وبعدين ايه 1. So it will be 192. برافو علينا. يلا بينا the next one. يلا the next table hour and minutes. الhour فيه how many minutes يا مستر؟ قال الhour فيه عندنا 60 minutes. يبقى ال 1 hour فيها 60 minutes. طب ال 2 hours هيبقوا كام؟ قال لي 60 plus 60 اللي هي 120 or 2 by 6 equal 12. 2 by 6 equal كام؟ 12. طيب يلا 3 by 60 الزيرو هتنزل زي ما هي و 3 by 6 equal 18. طب يلا ال 4 hour فيها how many minutes؟ 4 by 0 equal 0. 4 by 6 equal 24. طيب وال 5 by 60 قال لي الزيرو هتنزل يا مستر زي ما هي لكن 5 by 6 equal 30. طب و 6 by 60 قال لي هتكون 360. طب و 7 by 60 لو تلاحظوا هنا انا بكتب تيبل 6 وبس في معانا زيرو بنزوده، بس مجرد بكتب تيبل 6 يعني 7 by 6 42. 8 by 6 48. 9 by 6 54. 10 by 6 equal 60. يبقى اقدر اعملها بالبلس واقدر كمان اعملها بالمالتيبلاي، وخصوصا طلع حبايبي الشاطرين اللي حافظين الايه التيبل. طب واللي لسه مش حافظه هقول تاني اهو بليز ابدا راجعه كويس. مين زيه؟ قال لي المينت تو سكند هي كمان المينت فيها 60 سكند. المينت فيها ايه 60 سكند. قال لي الله يبقى يا مستر التيبل ده والتيبل ده زي بعض. قال لي عشان الاور فيها 60 مينت والمينت فيها 60 سكند. يبقى لو حبينا نعمل 2 باي 60 تطلع معانا 120 180 240 300 360 420 480 540 وبعدين اخر حاجه هتكون كام 600. وكده نكون حبايبي اتعلمنا how can we convert from a unit of time to another unit. من الويك للداي مهم نحفظ ان هم 7 days ونراجع تيبل 7 كويس عشان لما يطلب مني اي حاجه باي 7 نعرف نجيبها. ومن الداي للاور زي ما اتفقنا هعمل اي نمبر باي 24. من الاور للمينت الاور فيها 60 minutes ونقدر نعمل لهم multiply.
يلا solve the problem. letter A. خلي بالك اي حاجه عليها البوك دوت يبقى ده موجوده، الاسئله دي موجوده في كتاب المدرسه على طول، عشان تعرف ان احنا لازم نهتم بكتاب المدرسه ونحل الكويستشنز برضو الايه اللي موجوده فيها على قد ما نقدر عشان خاطر نبقى ايه شاطرين. يلا بينا. 10 hours and 30 minutes. 10 hour and 30 minutes. مين يساعدني؟ يلا من التيبل اللي احنا كنا خدناه من شويه لو بصينا عليه هنلاقي ان الاور للمينتس ماله؟ قال الاور فيها 60 minute. الاور فيها ايه؟ 60 minute. فما اقول لك هات ال 10 hours هتقول لي على طول يا مستر ان ال 10 hours فيها 600 minute. ليه؟ عشان 10 باي 60 equal 600. طيب والتانية minute الحمد لله زي صاحبتها، يبقى بس مجرد هنعمل لهم ايه؟ بلس، فيطلع معايا الانسر 630. طيب يلا بينا letter B. 3 weeks and 3 days. مين شاطر يقول لي الويك فيه how many day؟ برافو عليكم، الويك فيه 7 days. تبقى 3 weeks how many days؟ مين شاطر؟ برافو، it's 21 days. شاطرين. plus 3 days يبقى 21 plus 3 يطلعوا معانا كام؟ قال لي 24. هيطلعوا معانا كام؟ 24. طب يلا اللي بعده. 6 minutes and 15 second. قال لي السكند يا مستر زي السكند اهي تفضل زي ما هي، نعمل بلس. طب ال 6 minutes اللي هم كام؟ المينت فيه كام سكند؟ قال لي فيه 60 second. قال لي خلاص يا مستر يبقى هنعمل 6 باي 60 اللي هم يطلعوا معانا كام؟ الزيرو از ذا سيم، و6 باي 6 هتكون 36. يبقى يطلع معانا الانسر 360 اللي هو 0 بلس 5 equal 5، 6 بلس 1 equal 7، ويفضل معانا مين؟ قال لي 3. letter D. 4 days and 20 hours. 4 days and 20 hours. How can we solve it؟ 20 hours زي ما هي، بس عاوزين نرجع للتيبل عشان نفتكر. طب ال 4 days فيهم كام يا مستر؟ قال لي طيب الداي فيه 24 hour. ومستر محمد قال لنا لما نحب نعمل 4 باي 24 قال لي نعمل 4 باي open bracket. خلي ال 24 دي تبقى 20 بلس 4. خليها 20 بلس كام؟ 4. ويلا بينا نطلع الانسر. 4 باي 20 قال لي equals 80، و 4 باي 4 equals 16. نعمل لهم بلس قال لي هيكونوا 96. يبقى انا كده جبت الدايز فيها how many hours. يلا بينا بقى دلوقتي نجيب التوتال. يا ترى بقى how many hours in all؟ قال لي 6 بلس 0 equals 6، 9 بلس 2 equals 11. يبقى حبايبي الحلوين الستبس اللي انا بكتبها دي it's very important. مهم جدا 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 انك تكتب الستبس دي. اوكي؟ طيب letter E. ال 4 weeks. مين شاطر يقول لي الويك فيه how many day؟ ويك يعني الاسبوع فيه how many days؟ برافو 7 days. excellent. يبقى 4 باي 7 28. 4 باي 7 28 days بلس كمان 2 days، فقال لي يطلعوا معانا يا مستر 30 days. next one. هنا بقى في الكويستشن يا مستر بدل ما يطلب مني خلاص الويك والداي عرفناهم وعرفنا الاور والمينت، دلوقتي بيديني 2 تايم وعاوزني يا اما اعمل ما بينهم بلس او ماينس. في نوتس مهمه جدا خلي بالك منها. لما تعمل بلس ما بين المينتس اكبر نمبر تشوف في المينتس هو ال 59. ما ينفعش تشوف 60 في المينتس لان الكلوك زي ما انتم فاكرين كان اكبر حاجه 59 ويرجع يجيب الايه؟ الزيرو تاني. يبقى ال 60 مينت خليها في دماغك ان هي دايما بكام؟ ب 1 اور. دايما ال 60 مينت بكام؟ قال لي ب 1 اور. طيب طالب مني يا مستر هنا 5 ايه اللي انا عاوز اعمل ايه؟ بلس ما بين مين ومين؟ قال لي ما بين 3 hours and 25 minutes plus 45 minutes. اقول له خلاص ادي 3 و 25 minutes هنكتب under minutes ال 45 وبعدين ابدا اعمل لهم بلس. طيب 5 plus 5 equal 10. 0 carry up 1.
2 plus 1 equals 3 plus 4 equals 7 ويفضل معانا هنا 3 hour. مستر ستوب تيك كير. ما ينفعش يا مستر يكون عندنا نمبر اكبر من 59 في المينتس. ده دي 70. طب واعمل فيها ايه يا مستر؟ قال لي ال 70 لو عملنا لها ماينس 60 تتبقى معانا كام؟ قال لي 10 minutes. يبقى ال 70 دي لازم نغيرها نخليها كام؟ 10 minutes. طب وال 60 اللي احنا خدناهم هنوديهم فين؟ قال لي هيروحوا عند صاحبتها الاور. احنا عارفين ال 60 minute بكام اور؟ قال لي ب 1 اور. قال لي يبقى ال 1 اور بلس 3 يطلعوا معانا كام حبايبي؟ شاطرين 4 hours. يبقى الانسر طلع معانا 4 hours and 10 minutes. يلا نقولها تاني. يبقى انا اول حاجه عملت ايه يا اولاد؟ عملت بلس ما بين ال 3 and 25 minutes وال 45 minutes. اول ما عملت لهم بلس طلع معانا الانسر 3 and 70. مستر محمد قال لنا ما ينفعش يكون في نمبر عندنا اكبر من 59. اول ما الاقيه 60 اروح اعمل المينتس دي على طول ماينس كام؟ 60. اعمل لها ماينس كام؟ 60 عشان النمبر عندنا دايما لازم يكون smaller than 60. اول ما عملت لها ماينس بقت 10 minutes اللي فضلت معانا. طب وال 60 دي كلها راحت فين؟ اتحولت بقت 1 اور. اتحولت بقت ايه؟ 1 اور. ضفنا ال 1 اور على 3 فبقت كام؟ 4 hours. يلا بينا حبايبي. letter B. write hour under hour minutes under minute اهو. and make plus 5 plus 6 equal 11. 1 carry up 1. 3 plus 2 equals 5 and 3 plus 1 equals 4. يبقى يطلع معانا الانسر هنا 4 and 51 minutes. والحمد لله النمبر ليها ايه؟ smaller than 60. letter C. 7 and 50 minutes minus 39 minutes. ولا يهمنا هنعمل ماينس اهو minus 39. 0 minus 9 can't be يا مستر. قال لي يبقى ال 5 becomes 4 and this 0 becomes 10. يلا بينا نعمل 10 minus 9 equals 1. 4 minus 3 equals كام؟ 1. قال لي وال 7 هتفضل زي ما هي. يبقى خدنا 7 hour and 11 minutes. letter D. ما ننساش اللي هي كمان موجودة في كتاب المدرسة. يعني اللي معاه البوك ممكن يبدأ يحلها بسرعة. يبقى الكويستشن دوت في كتاب المدرسة وده كمان وده هتلاقيهم على طول في البوك عندك. ممكن تفتح كمان كتاب المدرسة وتحلهم فيهم بلس الشيت اللي انت بتحل معايا فيه. minus 1 and 25. مين شاطر يقول لي؟ قال لي 3 minus 5 can't be. so 4 becomes 3 and 3 becomes برافو 13. 13 minus 5 after 5 6 7 8 9 10 11 12 13 يطلعوا معانا 8. وبعدين 3 minus 2 equals 1 and 5 minus 1 equal كام؟ 4. so it will be 4 and 18 minutes. question number 6. بعد ما اتعلمنا لو انا معايا times how can we make addition or subtraction. دلوقتي بنتعلم حاجة كمان جديدة اسمها ايه؟ the ellipsed time. ellipsed time دوت معناها ان انا خدت وقت من start time to end time. يعني مثلا احنا بدأنا السيشن ديت من الساعة وليكن 5 o'clock وخلصناها at 5:30. فعايز اعرف مدة الفيديو اللي خدناه ده قد ايه؟ فقال لي لو احنا بدأنا at 5 وخلصنا at 5:30 اقول له ساعتها ان احنا خدنا قد ايه؟ قال لي يبقى خدنا 30 minutes. يبقى خدنا قد ايه؟ 30 minutes. طيب لو بدأنا 5 وخلصنا 5 and 20 minutes يبقى الإليبس التايم اللي احنا خدنا وقت قد ايه؟ قال لي يبقى هنعمل ماينس 5 and 20 minus 5 تطلع معانا كام؟ قال لي يطلع معانا 20 minutes بس. طيب رحنا مشوار مع بابا وماما طلعنا الساعة 1 o'clock ورجعنا at 3 o'clock يبقى خدنا قد ايه؟ قال لي يبقى 3 minus 1 equals 2 hours. يبقى الإليبس التايم ساعتها بقت كام؟ 2 hours. يبقى يعني ايه إليبس التايم يا مستر؟ ان انا عندي ستارت تايم واند تايم وانا بعمل ما بينهم ايه؟ ماينس. ما بعمل ما بينهم ايه؟
ماينس، فدايما هعمل الاند ماينس الستارت. بنعمل الاند ماينس الايه؟ الستارت. يبقى ادي الاند التايم عندنا اللي هو 9 and 50. يلا بينا نعمل لها ماينس 1 and 20 عشان نشوف الاليبس التايم خدنا فيه قد ايه. 0 minus 0 equals 0, 5 minus 2 equals 3, and 9 minus 1 equals 8. So the ellipse time it's 8 hours and 30 minutes. The next one, start at 6 and 40, end at 10 and 17. وزي ما اتفقنا دايما هنعمل الاند minus الستارت. يبقى الاند عندنا 10 and 17 وهنا يا مستر 6 and 40. قال لي يا مستر ودلوقتي قابلتني مشكلة. ايه هي المشكلة؟ ان ال 17 minutes ديت اصغر من ال 40 smaller than ايه؟ 40. فقال لي هو انا ينفع اعمل ال 17 minus ال 40؟ قال لي لا ما ينفعش. قال لي خلاص هنعمل ايه؟ قال لي سهلة يا مستر، ناخد بورو 1 من ال 10. اقول له طيب ال 10 دي هتبقى 9، بس خلي بالك انت المرة دي لما استلفت خدت بورو، خدت 1. ال 1 هنا اللي انت خدتها اسمها 1 hour، اسمها 1 ايه؟ 1 hour. وال 1 hour ديت لسه قايلين من شوية فيها كام minute؟ برافو، فيها 60 minute. يبقى انت الواقع لما جيت خدت بورو انت ما خدتش 1 hour بس، ده انت كده كأنك خدت 60 minutes. يبقى خدنا كام؟ 60 minutes. قال لي نزود ال 60 minutes دي على ال 17 هتكون كام؟ قال لي هتكون 77. يبقى ال 17 دي بقت كام يا مستر؟ بقت 77. ويلا بينا نعمل ماينس. 7 minus 0 equals 7 and 7 minus 4 equals 3. وبعدين قال لي نعمل 9 minus 6 تطلع معانا كام؟ 3 hours. The last one, end and start. So we'll make end minus the start. So add 8 p.m. under it 4 and 27. ويلا بينا نعمل الماينس. ها يا حبايبي، can you do 0 minus 27؟ شاطرين. we can't، ما نقدرش. طب هنعمل ايه؟ بورو 1 بورو 1 بورو 1. بس ال1 المرة دي اسمه 1 ايه؟ hour. ال1 hour لما يروح عند المينت هيبقى اسمه ايه يا مستر؟ قال لي هيكون اسمه 60 minutes. هيكون اسمه ايه؟ 60 minutes. ويلا بينا نعمل الماينس. 0 minus 7 can't be، تبقى 10 وده 5. 10 minus 7 equals 3. 5 minus 2 3 and 7 minus 4 equals 3. يبقى كده خلي بالنا حبايبي لما بنيجي نعمل الماينس ونلاقي النمبر اللي في المينت اصغر يبقى لازم اخد له ايه؟ 60 minute من النمبر اللي جنبيه اللي هي ال 1 hour، وبعدين نبدا نعمل الايه؟ الماينس. The last question number 7. ما ننساش حبايبي برضو الكويستشن دي موجوده فين؟ اللي موجوده يا مستر في البوك بتاعنا، في البيوبل بوك، الكتاب بتاعك. An average ant works for 19 hours a day. So how many hours does an ant work in 3 days? قال لي خلاص انت عاوز تعرف في 3 days كام؟ قال لي ال 1 day it works 19. طب و 3 days يبقى 19 plus 19 plus 90. ونطلع الانسر اللي هم يطلعوا معانا كام يا مستر؟ قال لي 57. Or we can do 3 by 19 وده أسهل. قال لي بنعمل 3 by 10 plus 9 وبعدين هنقول 3 by 10 وبعدين ال 3 by كام؟ 9. 3 by 10 30 و 3 by 9 27 ونعمل لهم بلس يطلع معانا كام؟ قال لي 57. Letter B. Amira's family used their computer for 3 hours on Saturday, 4 hours on Sunday, 5 hours on Monday. How many total minutes? يعني عاوز كل واحدة منهم يعرف فيها كام minute الأول عشان أعمل لهم إيه؟
بلس. طيب ها مين شاطر يقول لي؟ قال لي يا مستر ال1 اور عندنا فيه كام مينت؟ قال لي ال1 اور فيه 60 مينت. ال1 اور فيه كام؟ قال لي 60 مينت. تبقى 3 hours قال لي 180 مينت. طب وال4 hours يا مستر؟ قال لي 240. عرفت ازاي؟ عملت 4 باي 6 24 ونزلت جنبها الزيروز. طب وال5 hours؟ قال لي 300 minutes. وبعدين نعمل لهم ايه؟ بلس. اشمعنى؟ عشان هو عاوز يجيب التوتال. So 0 plus 0 plus 0 equals 0. 8 plus 4 equals 12. 2 carry up 1. 2 plus 2 equals 4 plus 3 equals 7. يبقى كده طلعنا how many minutes؟ 720 minutes. كمان بيسألني طب how many seconds؟ أقول له خلاص ال 720 minutes هنعمل لها باي 60. باي كام؟ 60 لأن المينت فيها 60 سكند. قال لي يا مستر ما تشغلش بالك بالزيروز، كده كده الفاينل انسر هيطلع معانا في يوم التو زيروز. فاضل عندي اعمل ال 6 باي 72. طب ال 72 قال لي ممكن نخليها 70 بلس 2 اللي هي ايكوال 6 باي 70 قال لي 420 و6 باي 2 قال لي 12. نعمل لهم بلس. 2 بلس 0 equal 2. 1 بلس 2 equal 3 وبعدين ال 4 فيطلع معانا الانسر 43,200 seconds. وكده نكون حبايبي الحلوين خلصنا the lesson of today to lessons 5 and 6. ما ننساش اسفل الفيديو هنلاقي عندنا الايه؟ الهوم ورك نحله بسرعه عشان خاطر نطمن ان احنا كلنا فهمنا الايه؟ السيشن. ودلوقتي حبايبي هيكون موعدنا مع ايه؟ يلا بينا نحل الهوم ورك بتاع الفيديو اللي فات عشان نتأكد حلولنا صح ولا في عندنا مشكلة. يلا بينا. كان عندنا أول question كان في الهوم ورك choose the correct answer. لو معانا 8 هكتومتر يا ترى تطلع معانا how many meter؟ برافو عليكم، تطلع معانا 800. ليه؟ ادي الهكتو بعدها الديكا وبعديها المتر. طيب 50 جرام equal how many ملي جرام؟ المتر زيه زي الجرام، في بعدها ايه يا ولاد؟ شاطرين. هنا الملي لو ملي جرام، سنتي جرام، ديسي جرام. يبقى لو هروح من الملي جرام من الجرام للملي جرام so we'll make by 1000 so the answer will be 50,000. لو عايزين نشوف ال 7 لتر equal 7000 ايه؟ اكيد هتبقى equal 7000 ملي لتر. question number 4 4 meter and 16 decimeter. انا عايز اروح من المتر للديسي يبقى نعمل باي 10. يبقى انا دلوقتي معايا هنا 40 ديسي بلس 16 ديسي. يا ترى يطلعوا معانا how many ديسي؟ اكيد هيطلعوا معانا 56 ديسي متر. Question number 5 which of the following is the greatest mass؟ مين اكبر واحدة فيهم؟ طيب معانا ال 50 هكتوجرام، 6 كيلو جرام، 800 ديكا جرام، 8000 ديسي جرام. فلو عشان اعرف اعمل بينهم كومبير لازم اخليهم كلهم حاجة واحدة وليكن نخليهم كلهم جرام. فهتكون اول واحدة عندنا ديت اسمها 6000 جرام، ودي الديسي عشان تكون جرام هتكون 800 جرام، وهنا الديكا عشان تبقى جرام يعني هتكون 8000 جرام، والهكتو عشان يروح للجرام يبقى يعدي على الديكا وبعدين الايه؟ الجرام، يعني تطلع معانا 5000. يا ترى which one of them is the greatest؟ It's letter C. Question number 6 which one is the greatest 7 DC or 700 millimeter؟ فعشان اعرف الاول مين الجريتست لازم نغير الديسي نخليها ايه؟ متر. وزي ما احنا عارفين ادي الملي سنتي ديسي.
So if I want to change from DC to milli, we will make by 100. يبقى ديت 700 millimeter وديت كمان 700, so there are equal. Question number 7. لما كنا بنحله كنا بنطلع ال 8 في اللتر and 200 milliliter. يبقى أنهي answer يا مستر؟ It's letter D. Question number 8. 4 kilogram 500 gram plus 2 kilogram and 200 gram. ما نعمل لهم بلس يطلع معنا 6 kilogram and 700 gram. So the answer will be letter B. Question number 9. A piece of wood is 2 meters long. What is the length in centimeter? حبايبي الحلوين معانا 2 متر عاوزين نعرف equal how many centimeter. كلنا عرفنا خلاص ان المتر to change into centi we will make by 100, so the answer will be 200. The last question in the homework, it's 35 liter equals how many milliliter. برافو عليكم. To change from liter to milliliter we will make by 1000, so the answer will be 35,000. وكده حبايبي الحلوين نكون خلصنا السيشن بتاعتنا. شكرا ليكم. Thanks a lot for your good listening. يلا جهزوا نفسكم إن شاء الله للليسون الجديد والنيو فيديو. Thanks a lot for all of you. See you إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.